صبحكم الله بالخير. احنا اليوم قريب من ميناء برشلونة. هذه كانت بيوت ال fisherman، الصيادين. لاحظ الشوارع ايش قد ضيقة. بلكونات، ال design مال البلكونات. هذه بناية أكثر نصين باين بها السطح، ال top. مداخل القديمة. تجربة أكثر من رائعة بصراحة. ماكو ضوضاء. أحاول أصور بداية الشارع من نهايته. أعلام مختلفة. حياكم الله.